بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فأحييكم أيها المؤمنون بتحية الإسلام: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأسأل الله جل في علاه في هذه الساعة المباركة وبعد هذه الفريضة العظيمة أن يتقبل صلاتكم وصيامكم وسائر أعمالكم، إنه ولي ذلك والقادر عليه. الكلمة هي بعنوان فضل العشر الأواخر من شهر رمضان المبارك. اسمحوا لي أيها الإخوة أن أقدم لكلمتي بأن هذا الشهر العظيم الكريم نعمة من نعم الله علينا، فاحمدوا الله أن متعكم بالحياة حتى أدركتم هذا الشهر العظيم. وأعظم فرحة تمر على المسلم في حياته أن يدرك شهر رمضان لما فيه من النفحات العظيمة والقرب من الله تبارك وتعالى. ولذلك كما تعلمون جميعا قال الله تبارك وتعالى ينادي هذا الصف المبارك، صف المؤمنين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. إذن هناك ثمرة عظيمة وكبيرة ألا وهي التقوى. فإذا وصل المسلم إلى هذه الدرجة العظيمة التقوى فلا تسأل عن حياته، إن حياته مع الله تبارك وتعالى، وأصبح من عباد الرحمن الذين أضافهم الله إلى نفسه. من هنا أيها الإخوة يشمر المسلم في هذا الشهر الكريم، بل يعمل خطة في بيته ولأسرته، يتعاونون على هذه الخطة في استغلال لحظات وثواني ودقائق وساعات وأيام وليالي هذا الشهر الكريم، ويتعرضون لنفحات الله وللعتقاء في هذا الشهر الكريم، ففي كل ليلة لله عتقاء في هذا الشهر العظيم. من هنا أيها الإخوة يبدأ الإنسان في نشاط. ولذلك أيها الإخوة الصوم جنة، الصوم راحة للبدن، الصوم قرب لله، الصوم عتق لهذه النفس من شهواتها وملذاتها، فيصوم طاعة لله ويقوم طاعة لله. ولذلك من صام هذا الشهر من بدايته مريدا ما عند الله تبارك وتعالى بدأت حياته تنتظم في صلاته مع الجماعة، في قيامه في الليل، يصبح له أعمال عظيمة بعد شهر رمضان من صيام التطوع والقيام وغيره. ثم نأتي أيها الإخوة مع هذه الأيام، بقي على العشر 7 أيام، نحن اليوم 13، بقي 7 أيام. هذه 7 الأيام ما أجمل أن نستغلها في التدريب على استغلال العشر، حتى تأتي العشر ونحن لدينا دربة على التلاوة، على قيام الليل. وما أعظم المسلم أن يكثر من النوافل. ولذلك ورد عن السلف منهم من يتنفل يا إخوان بمئات الركعات في الضحى، ويتنفلون من بعد صلاة الظهر إلى قبل صلاة العصر، وخاصة في شهر رمضان المبارك. ثم لا تسأل عن قيام الليل، فالليل كله قيام وتلاوة وذكر لله تبارك وتعالى. التقي أيها الإخوة حياته سبحان الله بين ذكر
وشكر. هذه حياة الأتقياء، ونحن بحاجة في هذا الزمن إلى أن نشكر الله على ما نحن فيه يا إخوان. نحن في نعمة الأمن، نعمة رغد العيش، نعمة العلم. وكلكم مر على السير، كانوا يركبون البحار، داخل البحر مفقود وخارج منه مولود في ذلك الزمن، ويذهبون يمنة ويسرا، كل ذلك يطلبون العلم عبر المفاوز وعبر الصحاري والمخاوف. الآن أصبح العلم بين يديك، والمتعلمين عندهم هذا الجهاز، وإن كان فيه خير وغير لكن خيره كثير. كتب التفاسير، ما يطرح من الدروس العلمية في المسجد النبوي أو في الحرم الشريف كله عندك. إذن الحجة قامت، وهذا الزمن شاهد لنا أو علينا. العشر الأواخر أيها الإخوة كلكم تقرؤون وقرأتم قول الله تبارك وتعالى: إنا أنزلناه في ليلة القدر. إنا أنزلناه في ليلة القدر، كتاب الله. وما أدراك ما ليلة القدر؟ ليلة القدر خير من 1000 شهر، خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. الله أكبر أيها الإخوة. نزل كتاب الله من اللوح المحفوظ إلى السماء الدنيا، ثم جبريل أوحاه إلى الرسول صلى الله عليه وسلم في 23 سنة حسب المواقف وحسب الحوادث. يرحمك الله. هذا أيها الإخوة يعطينا دلالة على عظم هذا الشهر الكريم وهذه العشر العظيمة الكريمة التي نزل فيها كتاب الله. ونزلت سورة العلق: اقرأ، على رسول الله صلى الله عليه وسلم في غار حراء. العلم، نحن أمة علم. نزل كتاب الله على الثقلين، نزل كتاب الله على العالم بأسره. كتاب الله مرسل للعالم كله، عجمي وعربي، وإن كان بلسان عربي. نزل كتاب الله فيه السلام، فيه الرحمة، فيه الخير، فيه العطاء، فيه البذل، فيه التعاون بين المسلمين. ولذلك أيها الإخوة هذه الليالي العشر وأيامها لا بد من استغلالها استغلالا كاملا. كان الرسول صلى الله عليه وسلم، ولعل كذلك لعلي لا أنسى في حديث الذي رواه أبو هريرة: إذا كان أول يوم من رمضان، انظروا يا إخوان إلى مفردات الحديث، إذا كان أول يوم من رمضان صفدت الشياطين ومردت الجن وغلقت أبواب جهنم فلم يفتح منها باب، انظروا، وفتحت أبواب الجنة فلم يغلق منها باب، ونادى منادي: يا باغي الخير أقبل، ويا باغي الشر أقصر، ولله عتقاء في كل ليلة. إخوان هذه المعاني وين تروح منا؟ لابد أن نفكر فيها ونسترعيها بقلوبنا وعقولنا. إذا تلونا كتاب الله لا نتلوه هذا، بل نتلوه بعلم، بمعرفة، بتدبر، بتمعن، بتفسير. ومن أكثر من تلاوة القرآن صح لسانه في العربية، وأصبح كل تلاوة يستنتج ما غاب عنه، وهذه من معجزات كتاب الله تبارك وتعالى. فوالله إن كتاب الله صالح لكل زمان ولكل جيل من الأجيال،
ولكل لغة ولكل عرب أو عجم حتى تقوم الساعة. ولذلك أيها الإخوة، كان رسولكم صلى الله عليه وسلم إذا دخلت العشر اجتهد ما لا يجتهد في سائر رمضان أو الأيام الأخرى، وشد المئزر نتيجة الاجتهاد والاستعداد والقوة لسهر الليل كامل للاستفادة من النهار، ما يروح نوم، كلها أيام قلائل يا إخوان. نستعين بالله سبحانه وتعالى، والله إنها سهلة لمن وفقه الله. شد المئزر وأيقظ أهله وأحيا ليله. وكان صلى الله عليه وسلم يحيي هذه العشر حتى توفي صلى الله عليه وسلم، ثم أمهات المؤمنين أحيوها بعد موته صلى الله عليه وسلم. في هذه العشر أيها الإخوة لا يجب، الرسول صلى الله عليه وسلم كان يحرص على أيام العشر بما فيها ليلة القدر. تصور أخي الكريم أن الله وفقك في ليلة القدر التي عبادتها خير من 1000 شهر، يعني 83 سنة و4 أشهر، خيرا منها، ما هي فقط مثلها، لا خير منها. تصور هذا التصور يا أخي، أي نعمة حصلت عليها، وأي فضل جنيت، وأي خير ربحت. تخرج من رمضان وقد حصلت على أعظم وأكبر وأعلى جائزة في الدنيا موصلة للآخرة، إنها التقوى. فيا أحبتي في الله، نحن في هذه البلاد الطاهرة ننعم بنعم لا يدركها كثير من الناس. نحن ننعم بنعمة العقيدة الصافية من جميع الشوائب. ننعم أيها الإخوة بأننا في بلد فيه المقدسات الطاهرة. من أراد منا مكة ساعات أو ساعة بالطائرة وهو في مكة. الآن لو ترون ملايين الحجاج المعتمرين الآن، أسأل الله أن يتقبل منهم ويردهم سالمين غانمين. صلاة قبل البارحة امتلأت حتى الشوارع بالمصلين. ماذا يرجون؟ ماذا يريدون؟ يريدون جنة عرضها السماوات والأرض. يا عبد الله، لنستغل هذه الأيام السبعة استغلالا قويا، ولنبدأ بجد واجتهاد في العشر المباركة. لا ننظر، نعم ورد عن الرسول صلى الله عليه وسلم إنها في 9 خلا إلا في 7 إلا في 5، لكن لا ننظر، لأنها أتت حتى في عهد الرسول صلى الله عليه وسلم ليلة 21، ليلة 21. لكننا نجتهد في بداية العشر أن نتم العشر في نشاط كامل حتى آخر ليلة من ليالي شهر رمضان المبارك، فنفوز بإذن الله بجنة عرضها السماوات والأرض. أخي المبارك، إن من يصل إلى درجة التقوى يعيش حياة السعداء ويموت موت الشهداء. حياته كلها نعيم لأنه مع الله، محب لله. ومن كان مع الله، والله الذي لا إله إلا هو، لا يمكن بأي حال من الأحوال أن يأتي المعصية مهما كانت، وإن كان بشر، لكن تقوى الله تمنعه وتدله وتعينه. ثم له دعوة مستجابة. ما أحوجنا لإخواننا المسلمين في هذا الزمن إلى دعائهم يا إخوان، إلى دعائهم. دعائك، يقول أحمد بن حنبل: والله لو علمت أن لي دعوة مستجابة لوهبتها للوالي. دعاك لولي الأمر، لأن عليه أمور الدنيا هذه كلها. الدعاء لنفسك، الدعاء لأبنائك، لجيرانك. تحسس نفسك
بتوبة صادقة من الآن، لا يكون في صدورنا شيء من الحسد أو الغل أو الظن السيء أو شيء من ذلك. مهما كان الخطأ عليك من أخيك، من جارك، من إلى آخره، اعفو وتسامح، فإنك مع الله وتريد ما عند الله وتريد وجه الله. أسأل الله جل في علاه في هذه الساعة المباركة الكريمة أن يجعلنا وإياكم ممن يصوم رمضان إيمانا واحتسابا. أسأل الله جل في علاه أن يجعلني وإياكم وإخواني المسلمين ومجتمعنا المبارك وإخواني المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها ممن يدرك هذه العشر المباركة وممن يجتهد فيها. أسأل الله جل في علاه أن يعيد عليكم رمضان أعواما عديدة وأزمنة مديدة وأنتم تنعمون بلباس التقوى وبحلل الإيمان والصحة في الأبدان، أنتم وأهلكم ومجتمعنا والمسلمين أجمعين. هذا والله أعلم وأحكم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.